بوحافر توفيق، لاعب سابق. جيت انا كما يقولوا لبينا الدعوة باش نمثلوا اللاعبين، نمثلوا العائلة الرياضيه، ولكن on profite des fois l'occasion باش نلحقوا ال message تاعنا للسلطات باش يكون الرياضي كما يقولوا عنده حقوق وعنده واجبات. حنا كما يقولوا bon كاين لاعبين كما يقولوا كبار علينا، حنا لعبنا درنا carrière صغيره، mais الحمد لله كاين لاعبين مثل زاوي، des anciens joueurs internationaux، بن طوشه، عده لاعبين اللي كما يقولوا يقدروا يمدوا الاضافة للكرة الجزائريه. وين بالك كاين الناس، وين هاد الناس، هادو الناس ما يخلوهمش يقربوا، مانيش عارفين علاه، بالك كون يعرفوا ال domaine خير منهم. حنا بعد الدعوة ماذا بينا نكونوا نلحقوا ال message تاعنا باش حنا ما تكونش عندنا كما يقولوا غدوه des regrets، parce que تقدر تسكت ما تلحقش ال message تاعك، mais غدوه بالك تندم تحسب عليك. au moins هكذا ما تندمش، تلحق ال message، يلحق الحق، ما لحقش ما تخليهاش عندك. انا كما يقولوا كلمة حق تقال. الرئيس هذا جا، حنا رانا نشوفوا عده منشات وين que ça fait 20 سنة ما شفناهم. خاصة انتم اهل كره القدم. voilà، خاصة كره القدم، malgré que sport الاخر مساكن كما يقولوا عندهم شويه، mais هذه كره قدم c'est mondial، حبونا نكرهوا، voilà c'est mondial. كره القدم toujours عندها شعبية كبيره. donc هادو المنشات اللي قدمهم الرئيس نشكروه، que malgré que حنا رانا على بالك بلي رانا اكثر من 40 مليون، نديمونديو plus منشات باش تكون شبيبه، parce que حنا عندنا الشباب. الشباب كما يقولوا نسبه كبيره. نشكروه ونزيدوا نطلبوا منه يزيد يعاوننا beaucoup plus، ما يعاونيش انا نهضر على العائلة الرياضيه، كي يزيدوا منشات خاصه المناطق الظل هذوك اللي مساكن كما تقول. حنا نتمناو، حنا ماذا بينا الاستقرار كما يقولوا، ماذا بينا تكون حاجة مليحة positive. حنا انسان اللي يخدم ماناش contre عليه، contre ندعموه، حنا ماناش اعداء النجاح كما يقولوا. وكي تكون حاجة مليحة مليحه، كي تكون حاجة ماشي مليحة نقولوا ماشي مليحة ونمدوا راينا، voilà.